السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ نتمنىكم تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير، ونلقاكم دائما بصحة جيدة وفي احوال طيبة ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نتكلم مع الشابات والشباب ديالنا، تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظكم، الله يحفظكم من والديكم يا ربي. وبزاف الناس كاين ناس كبار حتى هما تيعانيو من هذا المشكل هذا ديال الحبوب. اليوم غنتكلم لكم على هذا المنتوج هذا اللي هو كوتاكنيل. هذا الكريم هذا زوين بزاف، خطير جدا. كيف ما شفتوا معايا هذا المنتوج هذا عجبني بزاف بزاف وغنصحكم به. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الحب شباب، فهاد المنتوج هذا رائع جدا جدا، عن تجربة شخصية والله العظيم. الى زوين بزاف، غيهنيكم من الحبوب والاثار ديال الحبوب، والثمن ديالو رخيص بزاف بزاف. يعني كاع المشاكل ان شاء الله يهنيكم منهم، وكيديك مده. يعني ماشي راه نشوف لكم شحال فيه. هانتوما راه فيه ديك 40 غرام اللي كاينه فيه. بالنسبه هنا جي المهم المعلومات كاملين هنا. بالنسبه لهاد كوتاكنيل هذا زوين بزاف. حتى الاطباء ديال الجلد كينصحوا به. الطريقه ديال الاستعمال ديال هذا بالنسبه لهنا تيبان لكم 10%، كاينه 2%، وكاينه 5%، وكاينه 10%. انا كان عندي الحبوب كتير بصراحه، خديت 10%. يعني قلت انا اللي عليها، وفعلا وافقني بزاف. واخا درتو المره الاولى المره الثانيه بطريقه ماشي صحيحه، ولكن ماشي مشكل. المهم هو تهنيت من الحبوب. عرفتو بنادم مع ستريس الله يحسن العوان. يعني كاين اللي تاني الخدمه تتنوض ليه الحبوب، كاين اللي الماكله الدهنيات اللي تيكثر منها. هاد الشباب اللي خلاص راه الحبوب يعني ما غاديش يفلتهم كيف ما تيقولوا، ضروري ياخذوا رزقهم شويه من الحبوب. المهم هذا يعني كتاخدوه اللي يعني خاف ولا شي حاجه ياخد 5%، 2%. راه حتى 10% انا كناخدها يعني، ولكن ما غاديش نقول لك بزاف سير خد 10% ولا شي حاجه، لا، خدوا 2% ولا يعني على حساب الحبوب اللي عندكم. يعني هاد الكريم هذا المشكل اللي عنده هو خصكم تحطوه على ديريكتومون على الحبوبه، يعني ديريكت على الحبوبه. يعني ما تمشيوش توزعوه في الوجه ديالكم، لانه كيطيب البشره. راه كديروا الحبوبه نهار الاول نهار الثاني تلقاوها مشات يبسات ما بقاتش. هذا هو لافونتاج ديال هذا الكريم هذا. يعني ديروا على الحبوبه ديالكم. يعني ديريكت مثلا عندكم حبوب يعني كاين بعض المرات اللي تكون حبوب ملاصقه مع حبوبه، داك الحبوب الخايب، فاللي بغى يصبر غادي يدير على هاد الحبوب كاملين. ولا سميتو حطوها ديريكت على الحبوب، يعني شويه القياس شويه كيك يكون الضو طافي بطبيعه الحال. لا، ممنوع منعا كليا تخرجوا بها للشمس. الا خرجتوا بها للشمس تعولوا على البشره ديالكم بتحرق. نديروها بالليل وفي الصباح من نفيقو نغسلوا الوجه ديالنا بالصابون ديالنا باش تنغسلوا الصابون اليومي، اولا جي نيطوايوش باش تغسلوا الوجه ديالكم. غسلوه مزيان مزيان عاد خرجوا. وما ديروا هذه حتى تبغوا تنعسوا تيقنوا صافي راه الاضاءه والاشعه ما غاديش تشوفوها، عاد ديروها. لان ملي كتمشيو للفارماسي راه ما تعطيكمش هاد النصائح، الله يهديهم قليل قليل اللي تينصح هاد النصائح هادو. يعني حتى الا بغينا ناخذ شي برودوي ضروري نسولو عليه، نسولو على الطريقه ديال الاستعمال ديالو. وضروري تشوفوا يعني الا كنتو غناخذو غير من الفارماسي ضروري نشوفوا الطبيب الصيدلاني اللي تيكون تما، نهضروا معاه نسولوه يشوف الحاله ديالنا، ابخي ناخذوا الكريم ديالنا ونستعملوه. ما هو زوين بزاف بزاف بزاف.
يعني راه غتهناو ان شاء الله مشاكل ديال الحبوب. والناس اللي عندهم مشاكل ما عندكش الحبوب وكتعرف شي حد فيه الحبوب ولا شي وحده، ما فيها باس دير سكرين وتصيفطوا ليها لان زوين بزاف. انا ما كنديرش اشاره، ولكن فقط تجربه. انا صراحه تعرفت عليه حتى انا غير في مواقع التواصل الاجتماعي، ومشيت خديته، عييت معاناه ومشيت عند اطباء ديال الجلد وتيخرجوا لي. يعني كنمشي عند اطباء صراحه، ولكن ما زعما داك التريتمون ديالهم ما درت لي والو صافي. يعني تا فشلت، ولكن الاخرى ليا هي هادي. وكاينين صراحه اطباء اللي تيخرجوا لكم ما بين هذا في التريتمون ديالكم تيخرجوا لكم هذا الكريم هذا. بالنسبه للثمن ديال هذا الكريم هذا تيدير 36 درهم، رخيص بزاف. كاين الناس الله يحسن العوان اللي ما تيقدروش يمشيو عند اطباء ديال الجلد، يعني والتريتمون تكون غاليه عليهم بزاف، فهذا ما فيها باس ناخذوه ب 36 درهم. راه تيجلس عندكم مده، انا ما تيساليش دغيا لان كتستعملوا شويه فوق الحبوبه من الليل. يعني بغيتو ديروه يوميا ديروه، بغيتو ديروا نهار او نهار لا. يعني على حساب اش من كريم خديتو، 2% ولا 5% ولا 10%. صراحه انا كنصحكم به، زوين بزاف بزاف. حتى الاثر ديال الحبوب تيحيدها لكم، غير هو كيف ما قلت لكم اشعه البنفسجيه ما يشوفهاش، حتى الاشعه ديال التليفون ديك التالي صافي ديروه نعسو. يعني صافي حديو الوجه ديالكم حتى راه شويه وكتقصح، يعني كتكرم لكم فوق ديك الحبوبه، ولكن المفعول ديالها زوين بزاف كيبقى يخدم من بعد. هذا هو الفيديو ديال اليوم ديالنا، ان شاء الله يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله باذن الله كنتمنى كاع الشباب ديالنا ان شاء الله يتنقل الوجيه ديالهم والبنيات تا هما. وكاين العريسات اللي مقبلات على الزواج مع هاد الستريس ديال تيكون عندها ستريس ديال العرس، تينوض ليها حبوب، يعني ما فيها باس تاخدو. كتلقى هاد المشكل هذا تاخدو، ولكن ما ديروش طبقوه على وجهكم بحال شي كريم بدو دهنوا في وجهكم، لا. يعني فوق فين كاين عندكم الحبوبه ديال الحب شباب اولا كيف ما كانت، المهم طبقوه فوق من الحبوبه، ما توزعوش على الوجه ديالكم باش ان شاء الله يعطيكم نتيجه اكثر. وبالنسبه للبشره الجافه، يعني خصوصا البشره الجافه صعيب عليها هذا تنشف هو البشره، يعني البشره الدهنيه. وحنا بزاف راه البشره الدهنيه اللي معرضه للحبوب اكثر من الجافه. صافي هذا ما كنتمنى الفيديو يعجبكم، وفكرة ديال اليوم او الاقتراح ديال هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وبارطاجيو الفيديو ديالي. وإلا عجبتكم القناة وكنتو اول مرة كتشوفوا الفيديو، اشتركوا عندي في القناة فضلا وليس امرا، وفعلوا جرس اللي كاين حدا اشتراك، واحد لايك واحد كومنتير، باش ان شاء الله نبقى معكم في القناة وشجعوني باش نجيب لكم المزيد ثم المزيد ان شاء الله. وكنتمنى القناة ديالي تعجبكم بزاف بزاف. الى فيديو اخر، وصفة مقبلة.